بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم. بهذا الفيديو راح نشرح عن الميكانيكال فنتليتر وراح نعطيكم الجزء الأول إن شاء الله، وهي الأساسيات اللي موجودة بهذا الجهاز. عند ربط الجهاز لازم أتأكد من شغلتين. الشغلة الأولى هي ربطه بمصدر بالأكسجين، أكسجين سورس يكون باللون الأبيض زائدا علامة الأوتو وختم محكم، ما موجود أي تسريب. الشغلة الثانية اللي هو مربوط مصدر بالكهرباء، مثل ما جاي تشوفون هاي علامة الكهرباء، إن الجهاز مربوط بالكهرباء. في حالة انقطاع التيار راح يعمل في البطارية، أما في حالة وجود التيار راح يعمل على الكهرباء. ضروري أربط الجهاز وأتأكد من إيصاله بالدائرة الكهربائية. بالبداية لازم نعرف شنو معنى تعريف جهاز التنفس الاصطناعي. Mechanical Ventilator هو جهاز يقوم بعمل الرئة في حال المريض غير قادر على التنفس بشكل كافي أو بشكل جزئي، وتكون لعدة أسباب، أهمها أولا عند تعرض الرئة أو تعرض المريض إلى إصابة، مثلا إطلاق ناري أو حادث سيارة أو السقوط من مرتفع. السبب الثاني في العمليات الجراحية، عندما المريض يكون ماخذ مصل ريلاكسد ومتعرض إلى التخدير العام. السبب الثالث هي أسباب مرضية، ومن ضمنها أمراض الرئة، ومثال سابق عليها مرض كورونا كوفيد 19. أماكن استخدام هذا الجهاز راح يكون بعدة أماكن في المستشفيات، ومن ضمنها وأهمها العمليات الجراحية، صالة العمليات. المكان الثاني اللي هي العناية المركزة، ال ICU. المكان الثالث هي وحدات الإنعاش أو قسم الطوارئ Emergency. في حال عملت CPR وخليت endotracheal tube، هنا راح تربط المريض على جهاز التنفس الاصطناعي. طبعا من أسباب ربط المريض على جهاز التنفس الاصطناعي سببين رئيسيات. السبب الأول هو انخفاض معدل تشبع الأكسجين SpO2. طبعا بالأكسجين ثيرابي الخط الأخير هو ربط المريض على جهاز التنفس الاصطناعي حسب المود المقرر وحسب الحالة بعد تركيب الاندوتريكال تيوب. السبب الثاني هو تقليل الجهد التنفسي على المريض، يعني المريض جاي ياخذ نفس لكن النفس بصعوبة واكو جهد على المريض. بعد ما اعمل فحص ABG غازات الدم الشرياني وقرر اذا كان المريض يحتاج ربط على جهاز الفنتليتر ام لا. اغلب واجهات جهاز التنفس الاصطناعي ميكانيكال فنتليتر راح تلاحظون بها 3 شغلات. الشغلة الاولى اللي هي التشيك، الجهاز يقوم بفحص نفسه في حال وجود خلل أو عطل، لكن جهاز العناية المركزة اللي جاي أشرح لكم عليه هو جهاز مستمر بالعمل، وإذا كان هنالك خطأ فأنا راح أتعرض إلى الارم وإنذار من قبل الجهاز. هذا الجهاز سليم وشيكناه لكن ياخذ وقت. والشغلة الثانية اللي أتجنب بها تشيك الجهاز هو حالة الطوارئ الإمرجنسي، مريض كلش تعبان لازم أربطه بسرعة على جهاز التنفس الاصطناعي، فراح أسوي سكيب أو تخطي لمرحلة التشيك. الشغلة الثانية راح تشوفون كلمة ستاند باي، معناها الجهاز جاهز للبدء أو في الحالة المتوقفة حاليا قبل مرحلة البدء. كلمة ستاند باي راح تشوفونها بأغلب أجهزة التنفس الاصطناعي. الشغلة الثالثة اللي هي كلمة ستارت فنتيليشن، هي بدء التنفس. بعد ما أضغط على ستارت راح أشوف هاي اللوحة اللي تتكون من عدة مخططات وعدة أرقام راح نتعرض لها إن شاء الله بالتسلسل. بعد كلمة ستارت راح تظهر عندنا هاي الواجهة، ونبدي نسمع صوت دفع الأكسجين وصوت دفع الهواء. في حال أريد أوقف جهاز التنفس الاصطناعي بشكل مؤقت أضغط على زر الباور، أضغط ضغطة واحدة، بعدها يقول لي ستاند باي، أقول له يس. رجع الواجهة الأولى اللي هي ستاند باي، جاهز للبدء. شباب الآن راح نشرح لكم على باراميترز، معناها المصطلحات واللي قابلة للسيتنج واللي قابلة للتغيير في جهاز التنفس الاصطناعي، وجاي تلاحظونها بالشاشة. أول شي عندي التايتل فوليوم، ثانيا عندي الريسبيراتوري ريت، ثالثا عندي البيب، رابعا عندي الأكسجين كونستركشن، وبعد عندنا باراميترز ثانية راح نتطرق عليها إن شاء الله. أولا عندنا التايتل فوليوم، هو حجم الهواء الداخل إلى الرئة في كل نفس. شلون أحسب التايتل فوليوم؟ وزن المريض في 8 أو في 9
أو في 10. مثلا وزنه 70 في 10 700، أنا ممكن أكتب 600 مل. تمام صحيح، لأن باعتبار ضارب وزن المريض في أقل من 10 يتحمل الزيادة والنقصان بمعدل 50، لكن لا يفضل تايتل فوليوم صغير عند الكبار، ولا يفضل تايتل فوليوم كبير عند الأطفال، لأن هو معناه حجم الهواء الموجود داخل الرئة، فأكيد الحجم لازم يكون مناسب حسب عمر المريض. باراميترز الثانية اللي هي respiratory rate اللي واضحة في الصورة، هي عدد مرات التنفس في الدقيقة الواحدة. تمام، ويكون المعدل من 12 إلى 20 مرة في الدقيقة. المريض اللي أريد أخليه ياخذ عدد مرات تنفسه هواي وأخليه ضمن مرحلة الهايبر فنتيليشن، هنا راح أخلي عدد مرات تنفس عالي. والمريض اللي أخليه ياخذ هايبو فنتيليشن، هنا راح أخلي عدد مرات التنفس قليلة. المصطلح الثالث هو البيب، هو مصطلح معناه الضغط اللي موجود داخل الرئة في نهاية الزفير يمنع الالتصاقات في الحويصلات الرئوية، يعني اللنج بيها ميوكس واكو التصاقات في الحويصلات الرئوية. هذه الالتصاقات تمنع الغاز اكسشينج، التبادل الغازي، فأنا لازم انطي بيب للمريض حتى ارفع معدل تبادل الغازي، وبالتالي احصل على SpO2 عالي. طبعا من ضمن الامراض اللي تحتاج بيب هي ARDS ومريض كوفيد يعني كورونا. الآن المصطلح الرابع من الباراميترز هو الأكسجين كونستركشن، هو اللي رمزه FiO2، هو تركيز الأكسجين الواصل إلى المريض، يبدأ من 21% معدل الأكسجين في الهواء إلى 100%. أنا هنا أعطي أكسجين حسب حالة المريض، لكن أتجنب ضروري الأكسجين العالي الهاي كونستركشن حتى ما يصير عندي أكسجين توكسيسيتي، تسمم بالأكسجين عند المريض. المصطلح الخامس عندي نسبة I إلى E، يعني الانسبيريشن إلى الاكسبيريشن. هنا موجود عندي 1 إلى 2، لكن تتغير النسبة حسب حالة المريض وحسب المرض، خاصة في مرضى الربو. عندي المصطلح السادس اللي هو PC أو Pressure Control، هذا المصطلح موجود فقط في مودات البريشر، وهو إيصال الأكسجين في أقل ضغط إلى رئة المريض، وأتجنب الضغط العالي حتى ما أسبب باروتروما وإصابة إلى اللنج. لهنا نكون نهينا الشرح بالنسبة لجهاز التنفس الاصطناعي ومعرفة تعريف الجهاز والباراميترز اللي موجودة بالجهاز. إذا عجبكم الفيديو لا تنسون اشتراك بالقناة وتضعون تعليق ولايك حتى نقدم المزيد إن شاء الله.